السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد شعفوط من قناة لاست نيوز. طبعا بتحكوا ليش فاتح على قناة ملك مصر. طبعا راح اغير اسم المدونة الى ملك مصر وكمان الرابط، مشان هيك هذا الفيديو طريقة تغيير عنوان واسم المدونة. طبعا هاي المدونة كل شي راح طبق فيها وراح ينتشر فيها كل المواضيع، مواضيع حقيقية مش وهمية، وحذفت كل المواضيع الوهمية. طبعا راح نغير ال URL هذا واسم المدونة هذا. طبعا هاي قناة ملك مصر. برجاء انه تشتركوا بقناته وبرضو بقناتي اذا مش مشتركين. طبعا في الحلقة القادمة راح نسوي الفيد. راح اوقف الفيديو لعبين ما تحمل الصفحة لانه النت ضعيف، وهي بدون ما اوقف النت حملها. طبعا العنوان اللي هو عنوان المدونة اللي هو رابط هذا تطبيق دورة لاست نيو، هذا عنوان المدونة. طبعا هيك بعد التغيير راح نضطر نرجع ل سكويز عشان بعد ما نغير ننسخ كلمة ملك مصر مع الشحطة اللي بيناتها، control C control النت. طبعا راح اضبط النت وارجع. طبعا هاي سويت النت، راح اروح على الاعدادات هي الأساسية، ثم نغير عنوان المدونة لكلمة ملك مصر. أروح على King Egypt، control C control V. طبعا راح يصير العنوان المدونة kingegypt.com. صار في خطأ مشان كلمة King Egypt مكتوبة capital، حولها لسمول. Yeah. طبعا نحاول نحط King of Egypt لأنه هذا العنوان مش متوفر. رسالة. لأنه أداة الترجمة مش مركبة على. ننسخ ونروح على Google Translate. صح، أنا نبحث squeeze. Control V. طبعا نحط رقم 4 بدل off. King for Egypt. طبعا تطبيق دوري Plus New برضو العنوان ها نغيره رابط بعنوان المدونة. Control C، Control V. طبعا لو تلاحظوا بعمل refresh لهاي الصفحة ما راح تظهر، لم يتم العثور على المدونة الإلكترونية. نروح عن عرض المدونة هاي. طبعا نروح على تحديث، نحدث الصفحة إنه لسه ظاهر تطبيق دولة Plus New. طبعا هسه راح نضيف يعني ايميل صديقي ملك مصر، يعني الشخص اللي راح يكون ينشر في المدونة. انا راح اكون اعمل SEO إضافة مؤلفين. طبعا لازم اضيف رابط عنوان ايميله. طبعا لازم اوقف الفيديو لعبين ما اجيب الايميل. طبعا هاي الايميل كتبته، بعدها بنكبس على دعوة مؤلفين. طبعا هاي دعوة مفتوحة، بس تكبس عليها تاريخ إرسال الدعوة، أو إنه دعوة تأليف، أو دعوة إنه نشر المقالات. طبعا راح يجي إيميل للإيميل يلي بعثت له، وهذا الإيميل راح يعني إذا قبل راح يصير بيقدر ينشر مشاركات. طبعا هسا يعني قلب squeeze ما راح يعني راح يجيب لك إنه في خطأ. راح نروح على قالب الموقع تبع قالب squeeze. طبعا المفروض إنه هسه يجيب لنا خطأ. مشان يعني إنه ولدنا العنوان رابط، عنوان رابط يلي تم توليد له يلي تم توليد له يعني المفتاح أو مفتاح التفعيل، حاطينها بالتخطيط. بعرفش هسه إذا طلعت لي راح أكيد أرجع على مدونة squeeze وآخذ رابط أو عفوا آخذ اللي راح يطلبوا رمز التفعيل عفوا. طبعا اجى الوقت لانه نودع كل الحلقة القادمة، وكان معكم محمد شعفوط من قناة لسني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.